La membrane plasmique. La définition. La membrane plasmique, également appelée membrane cellulaire, membrane cytoplasmique, voire plasmalème, est une membrane biologique séparant l'intérieur d'une cellule. Le membrane cellulaire n'a pas une chose fixe, mais c'est un élément qui possède une structure fluide. قالكم هذا membrane plasmique عنده أسامي واحد أخرين اللي هو membrane cellulaire ولا membrane cytoplasmique ولا قادر تلقاوه باسم بلازمالم. هو غلاف ولا جدار بيولوجي يفصل المحتوى الداخلي تاع الخلية على الوسط الخارجي. هذا الممبران سيلولار ما نقدروش نقولوا عليه فيكس، هو عنده ستركتور فلويد، يعني يتحرك، قادر انه يتحرك، يبدل لا فيغور تاعو، يبدل لا ستركتور نتاعو. لا ستركتور و l'ultra structure de la membrane. نشوفوا هذا الممبران بالميكروسكوب اوبتيك كيما رانا نشوفوا هنا. هاهو هذا الخط هذا هكذا، هذا هو لو ممبران بلازميك، هذا هو الفاصل نتاع محتوى الخلية على الوسط الخارجي. La membrane plasmique apparaître comme un zone dense qui sépare le milieu intracellulaire de la milieu extracellulaire. هذا ممبران بلازميك قالك هانا نشوفوه دونس، يعني شوية فونسي، هو اللي سيباري لنا بين الوسط الداخلي للخلية والوسط الخارجي. هذه الصورة بالميكروسكوب اوبتيك. نفوتو بالميكروسكوب électronique. L'observation des coupes minces à un grand grossissement montre que la membrane est formée de 3 feuilles. Un feuillet de 2 nanomètres d'épaisseur dense aux électrons dit feuillet dense externe. Un feuillet de 2 nanomètres d'épaisseur dense aux électrons dit feuillet dense interne. Un feuillet de 3,5 nanomètres d'épaisseur clair situé entre les deux feuillets président des feuillets clairs. هذا الشريط هذا الهابط هكذا، هذا هو لو ممبران اكستراسيلولار. هذا هو الميليو اكستراسيلولار وهذا الميليو انتراسيلولار، يعني هذا الوسط الخارجي وهذا الوسط الداخلي. هذا لو ممبران بالميكروسكوب الكترونيك قالنا واش شفناه يتكون من وريقتين، هذه هاو خط اسود وخط اسود وبيناتهم كشغل شريط. هذا الوسط، هذه اللي جهة الوسط الخارجي هاي سميناها فوي دونس اكسترن، وهذه اللي من الوسط الداخلي سميناها فوي دونس انترن، وهذه اللي كلار بيناتهم، هذه كلار بيناتهم ما دارولهاش اسم بصح قالك هي التي تقع بين دو فوي، يعني كيفاش نقدروا نقولوا مما يتكون من فويتي، من وريقتين داخلية وخارجية، طبقة هذه هاي منا والطبقة هذه هاي منا، هذه جهة الوسط الخارجي وهذه جهة الوسط الداخلي. دوكا نفوتو لا كومبوزيسيون شيميك دو لا ممبران، المحتوى الكيميائي تاع لا ممبران تاعنا اللي رانا نحكيو عليه. لا ممبران بلازميك، هنا هذه التصويره قالك سال دي ليماتي تاع الجروب الروج تاع كرية الدم الحمراء اي كونستيتوي دو 40% تاع الليبيدات، 52% تاع لي بروتين و8% تاع لي جلوسيد. ها هي الصورة، جليكوبروتين، بروتين، كوليسترول. دوكا نقراوهم بالديتاي شوي بشوي. نفوتو هنا لي ليبيد ممبرانير. هاد لي ليبيد ممبرانير واش نلقاو فيهم؟ نلقاو لي فوسفوليبيد. شفتوا هادو يا اخي قلنا زوج شرائط قبيله بالميكروسكوب الكترونيك، وحده شريط داخلي وشريط خارجي. شفتوا هذو الاشرطه، هادو هما لي فوسفوليبيد. هاهو كي نكبروا التصويره ها هي لا فوتو هذه تاع الفوسفوليبيد. هذا فوسفوليبيد واحده
فيها جزئين، فيها جزء كاره للماء وجزء محب للماء. هذا الجزء هيدروفيلي، نقول له هيدروفيل محب للماء، وهذا الجزء هيدروفوب كاره للماء. نعاودو، الممبران بلازميك يتكون من ليبيدات وبروتينات وسكريات إلى آخره. هنا بدينا باللي ليبيد ممبرانير. كاينين بزاف انواع من لي ليبيد، من بينهم لي فوسفوليبيد. لي فوسفوليبيد هو الحاجه الاساسيه نتاع الممبران. قالك لي فوسفوليبيد بريزونتو زان تيت هيدروفيل، ها كيما قلنا راس هذا لا تيت هيدروفيل يعني محبه للماء، و كو ذيل زوج يعني الذيوله كارهه للماء. هذه لي فوسفوليبيد هما الحوايج الاساسيه المكونه للممبران بلازميك. نفوتو الكوليسترول هو ثاني نوع من الليبيدات. لو كوليسترول il est uniquement présent dans les membranes des cellules animales. قالك كاينه غير في لي ممبران تاع لي سيلول انيمال. اون في il est absent des cellules végétales. قالك مستحيل نلقاوها في لي سيلول فيجيتال تاع النباتات ولا في لي بكتيري. قالك مستحيل تلقى الكوليسترول في الخليه النباتيه ولا الخليه البكتيريه. il représente ربع تاع ليبيد ممبرانير. الكوليسترول نلقاوه ربع أغلبية لي ليبيد ممبرانير. نفوتو دركا عند لي بروتيين. لي بروتيين المتواجدة في الممبران بلازميك. لي بروتيين ممبرانير ont des rôles bien spécifiques au sein de la double couche phospholipidique. Récepteurs, transporteurs, adhérents cellulaires, catalyse enzymatique, messagère intracellulaire. Chaque protéine possède une extrémité N-terminale et une extrémité C-terminale. عندنا هذا الممبران بلازميك لقينا فيها لي ليبيد هضرنا عليهم. درك نفوتو لي بروتين. عندنا لي بروتين اونكري اللي هي داخله غامقه في لي دو كوش تاع الفوسفوليبيد. عندنا بروتين كولي كاين غير هكذا في يا اما اكستيريور ولا انتيريور. وعندنا بروتين يخترق لي دو كوش. ها هو كيما هذا يخترق، نسميوه ترونس ممبرانير، يخترق من الاكستيريور حتى الانتيريور. هذا هو بروتين ترانس ممبرانير. قالك لي بروتين ممبرانير هذو عندهم فوائد محددة في لا دوبل كوش فوسفوليبيديك. هما مستقبلات، نواقل، كاتاليز انزيماتيك، ينقلوا الرسالة عفوا. كل واحد وظيفته. هذه الوظائف كامل كل واحدة نديروها فيديو من بعد. نفوتو غركا لي جلوسيد. لي جلوسيد واش هما سكريات عادي، سكريات متواجدة إلا في الجهة الخارجية نتاع la membrane sont représentés en faible quantité dans la membrane plasmique et se présentent sous deux formes, les glycolipides et les glycoprotéines associées aux feuilletées denses externes pour former le sel quoi. هنا هادو هما لي جلوسيد. وين نلقاو لي جلوسيد؟ نلقاوهم غير في الجهة الخارجية نتاع الممبران. يعني يا نلقاوها لاصقة مع الليبيد نسميوه جليكوليبيد، يا نلقاوه لاصق مع البروتين نسميوه جليكوبروتين. هذا هو لي جلوسيد كل ما يخص لي جلوسيد. دركا نفوتو على الفونكسيون دو لا ممبران بلازميك. الفونكسيون أهمية ولا الخدمة نتاع الممبران بلازميك في لا سيلول. La membrane plasmique a plusieurs fonctions. Protection de la cellule du milieu extérieur. من بينهم la protection حماية الخلية من الوسط الخارجي. Entoure les cellules formant des compartiments fermés en séparant les unes des autres les cellules et permettant ainsi leur individualité. قالك يكون داير على الخلية، يشكل لك ان كومبارتيمون حاجة يعني شيء مغلق بدوره يفصل خلايا على بعضها بحيث تكون الخلية
عندها لانديفيدواليتي تاعها، عندها شخصيتها وحدها، عندها تكون وحدها خالية spécialement. La membrane plasmique est une barrière à perméabilité sélective qui autorise le passage de soluti et les échanges entre la cellule et le milieu extérieur se font soit par diffusion passive des molécules, soit par transport actif. هنا قالك الممبران بلازميك هذا بارير، يا اخي نقولوا بارير حاجز. ابارميابيليتي للنفاذيه، سيليكتيف يعني يخير شكون يدخل وشكون ما يدخلش. الباساج دو سوليتي، سوليتي هي المذاب، يعني الحوايج اللي راح تدخل مسمينهم سوليتي، وهو هذا الممبران يخير وينهم الحوايج اللي لازمها تدخل والحوايج اللي ما لازمهاش تدخل، سواء بلا ديفوزيون باسيف سواء بلا ديفوزيون اكتيف. هذه ترانسبور اكتيف، هذه باسيف وحدها عندها درس والاكتيف وحدها عندها درس. نفوتو الكونترول انسي لونتري دي سبستانس نوتريتيف، الماكله الحوايج المغذيه لا سيلول، ويخرج ثاني لي ديشي اللي تكون في الخليه، يخرج هذا كل دور نتاع الممبران بلازميك. هنا قالك لو reconnaissance de certains produits auxquels elle va réagir par les baies de récepteurs présents dans la membrane. قالك لي ريسبتور المستقبلات اللي تكون على الممبران هي اللي تخلي الخلية تتعرف على الحوايج اللي جايتها، ودير اسك ترياجي ولا ما ترياجيش، اسك